قالوا ناس زمان: خدمي يدك ياكل فمك، تشبع كرشك وتتعز نفسك، ما تلبسيش حاجة ماشي قدك، وما تصدقيش كل واحد يقول لك نحبك، واللي باعك بالفول بيعه بقشوره. مساء الخير يا البنات وعالسلامة ومرحبا بكم، والله يسهل علينا وعليكم. جبت لكم اليوم كوكيز اللي عمرها ما نجحت لها الكوكيز، هاد الخطرة انا جبته لكم. شوفوا انا بذاتي اعوذ بالله قلت انا اول وصفه في الكوكيز نجحت لي، صدقوني والله العظيم غير مجربه 100 كوكيز، بصح كيما هذا jamais دقتو وما على باليش البنه تاعو كيفاش دايرة يا البنات، تقولي تاع برا والله العظيم غير احسن من تاع المحلات. هيا نقولوا بسم الله وندخلوا في الوصفة مباشرة. شوفوا البنات عندي زوج حبات تاع البيض، رشه تاع الملح، وكاس تاع السكر عادي، كاس يعني سكر عادي تاع حبيبات، نضربوهم bien بال fouet. هنا ما نستعملوش ال batteur parce que حنا ماذا بينا هذاك السكر، يعني ماذا بيا داك السكر ما يذوبش بزاف، ندوبو نص واللي باقي نخلوه هكذاك باش تجيني هذيك القشرة الفوقانيه مقرمشه. voilà البنات. ومن بعد نزيد له كاس تاع الزيت بصح بالتدريج، نزيد بشوية وندخل بشوية وندخلو بشوية وندخلو حتى نكمل الكاس تاعي كامل تاع الزيت بهذه الطريقة البنات. شوفوا كيفاش نزيدها غير بالعقل البنات. ما تنساش تصلوا وتسلموا وتباركوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، كيما راكم تشوفوا يا البنات. هكذا اني نزيد فيه على دفعات. بعد ما شفت الزيت تاعي دخل bien في السكر هذاك وفي البيض كيما راكم تشوفوا، نروح نزيد له عطر. الى عندكم انا عطر الشوكولا كان خلاص لي، ما عندكش عطر الشوكولا ديري عطر الكراميل كيما تاعي، ما درتيش عطر الكراميل ديري la vanille، ما يهمش parce que رانا رايحين نديرو الكاكاو. كي نديرو الكاكاو يعني ما نخافوش، surtout كي تكون عندنا نوعية جيدة. البنات نزيدو كاس ونص تاع النشا، اكو حين تتخلعوا على بالي تقولوا كاس ونص تاع النشا بزاف، دوك نفهمكم. وعندي 4 مغارف كبار معمرين مليح تاع الكاكاو، كيما دائما نقول لكم نوعية جيدة، دائما نحمق لكم على نوعية جيدة. البنات اي حلوة تاع الكاكاو وكان الكاكاو تاعها عيان ما حش يجيكم مليح من الاخر. وعندي paquet تاع خميره كيميائية، قلت لكم على النشا، النشاء ولا المايزينا اللي تخلع تقول لك كاس ونص بزاف تاع النشا، صدقوني والله العظيم يا البنات ما يجي كيما راكو دايرينو في راسكم وتقولوا يبان حلوة تاع النشا ولا تاع المايزينا، والو ما يجيش كاع فيها الذوق تاع المايزينا. نفس الكاس اللي عبرنا به كاس ونص تاع النشا، عندي كاس ونص تاع الفارينه، وعندي كمية هنا، عندي هنا 50 غرام تاع الشوكولا عادية بذوق الحليب، كنت قطعتها هكذا وزدتها لداخل. دوك نتوما لا عندكم هادوك les pépites chocolat spécial تاع يعني الكوكيز، اللهم بارك. ما عندكمش ديروا كيما انا، الا ما عندكمش كاع الشوكولا والله العظيم غير تقدروا تستغناو عليها، وصدقوني يا البنات والله العظيم غير بنه. يعني قلت لكم انا الكوكيز مجربه شحال من وصفه تاعو تاع الكوكيز يخرج ينجح، بصح في هذا الذوق والله العظيم ما شكيت كاين، هذا الذوق رهيب جدا جدا. كما قلت لهم شوفوا اللي عمرها ما شكرها راجلها في الماكلة في هذه الحلوة ما شكيتش راح يقدر يسكت في الكوكيز ما شكيتش راح يقدر يسكت والله، بالك تلقائيا هكذا من هو وياكل بلا ما يجيب خبر حتى يقول لك بنين هذا بلا ما يقول لك يعطيك الصحة ولا يكثر خيرك. هذه هي البنات والله صدقوني راني مجربتها والذوق تاعها ما عندي ما نقول فيها. واللي حبت دير نصف الكمية راهي باينة تنقص. شوفوا العجينة ديالي البنات تتلاصق وطريه، مازالها طرية، شوفوا كيفاش راني نجبد فيها طرية مليح. هنا نروح ندهن يدي بالزيت ونبدا ندير يعني الدوائر تاوعي. البنات تخرج لكم هاد الكمية 44 حبه exacte، حبيبات متوسطين، ما راهم صغار بزاف ما راهم كبار بزاف. شوفوا كيفاش راني ندير في الحبيبة تاوعي، راني نعبزهم غير شوية من الفوق. هذا مكان هنا السر تاع الكوكيز في طيابو. شوفوا هذه الصينية الثانية ونزيد نوريكم الصينية الثالثة. قلت لكم السر تاعو في طيابو. واش راح نديرو؟ اول حاجة كيفاش نطيبوه؟ نطيبوه العكس. طيبيه شعليه من الفوق، تكون ال four تاعك شاعل وسخون من الفوق، يعني سخون مليح، دخليه يكون شاعل غير من الفوق، طفيله من التحت حتى تشوفيه هاد المنظر تاع بدا يتشقق لك. شوفوا البنات حتى تشوفوه تشقق مليح، طفيله من الفوق وحطيه يطيب من التحت مدة 4 دقائق، لا زايدة لا ناقصة، احسبيلو بال chrono البنات، 4 دقائق exact ونحيه. ما تحوسي عليه لا ماهوش طايب من الداخل، ما تحوسي عليه والو، حطيه يبرد. كي يبرد روحي قسميه ومسيه باش تحسي له هكذا. الا مسيتيه هو سخون، c'est tout à fait normal، راكي حتلقايه لداخل شغل معجن، تقولي نتيا مازال ما طابش والوصفه يعني تاعي ما نجحتش. بصح كي تخليه حتى يبرد، شوفوا تجيك هذيك الطبقة الفوقانيه مقرمشه والداخل طايب لبس عليه. ها اني وريته لكم حتى للقلب البنات، ما شاء الله، ما عندي ما نقول به فيه والله العظيم. صدقوني يا البنات، بيعوه وما تخافوش، على ضمانتي، على ضمانتي والله العظيم. اني درتو في la boîte هديه تاع الكاطو وحطيته للمسيو، غير كذب اللي انايا خدمته، حسبت له شريته صح من برا، حتى عشيت وليت نوريله في الفيديو باش امن بلي صح هذا مخدوم في الدار. شوفوا البنات، يخرج لكم كمية لاباس بها، وانا نقول لكم يعني تاخذوا رايي، اللي عندها دراري كدا غير ضعفوا الكمية وما تخافوش. هذا هو الفيديو تاع اليوم البنات. شوفوا لي داك المنظر، شوفوا لي هذيك التشققات ديالو، ما شاء الله. شوفوا كيفاش تشقق لي حتى للقلب، ديك الشيكولا لداخل ما عندي ما نقول فيها، هذاك ال goût تاع الكاكاو ما عندي ما نقول فيه. صراحة وصفة بزاف بزاف يعني تستحق التجربة بمعنى الكلمة، والله يا البنات بمعنى الكلمة. البنات خليتكم إن شاء الله بخير وعلى خير، كما لقيتكم في أحسن الأحوال يا رب العالمين، نلقاكم لاباس وبخير عليكم إن شاء الله. نتلاقاو في فيديو جديد، ملاقة الخير، سلام يا الحباب.